السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الجزء الثالث من سلسلة تصحيح الامتحان الوطني 2019 المسالك المهنية الدورة العادية مسلك المحاسبة الفترة الصباحية. دونك من بعد ما شفنا الجزء الأول الخاص بكونطابيليتي جيستيون والجزء الثاني الخاص بالبودجي، غادي نشوفو بيان سور دابا الجزء الثالث اللي غيكون الخاص باللوجيسيال جيستيون. الامتحان غادي يبدا ان شاء الله بعد هذه الفقره الاعلانيه. دروس الدعم عن بعد اللي كيقدم الموقع ديالنا كانت مقتصره على فتره الاعداد للامتحانات. بالنسبه للناس اللي فاتوا شافوا هذه الفقره الاعلانيه، تحت اي فيديو كتلقاو الدقيقه اللي كيبدا فيها التمرين الامتحان او الدرس ديالنا، ممكن تكليكي عليها وتبدا الفيديو ديالك. الناس اللي اول مره كيشوفوا هذا الاعلان ومهتمين بهذا الامر هذا كيضغطوا على هذا الرابط هذا اللي كاين دائما تحت لا فيديو، كيمشيو للموقع ديالنا. في الموقع حاولنا نحطوا لكم بعض الاسئله اللي كانت جات لينا وجاوبنا عليها، دونك حطينا هنا باش كل شيء اللي عنده هذه الاسئله يعرف الاجابه ديالها. دونك ما عليك الا تكليكي عن بعد ثم اتصل بنا، كيديك الصفحه الخاصه بدروس الدعم عن بعد. هنا الاسئله اللي ممكن انها تطيح في البال ديالك والاجابات ديالها، وإلا مازال عندك شي سؤال دونك ما عليك الا تعمر هذه الاستماره اللي كنعمروها باش نشتركوا، ولكن وضعنا لكم فيها لتحت واحد الشون ليبر اللي ممكن انك تحط فيه السؤال ديالك، او في جميع الاحوال فانك ملي كتعمر هذه الاستماره هذه كيتواصل معك الاستاذ الخاص بديك الماده اللي انت عمرتي، وديك الساعه ممكن قبل ما تكونفيرمي ليه تسولو الاسئله اللي بغيتي. بالنسبه لطريقه ملء هذه الاستماره هذه، الناس اللي متصفحين عن طريق الحاسوب ديالهم فممكن انه يعمرها مباشره من هنا ثم يضغط على انفوي. والناس اللي كيتصفحوا من الهاتف ديالهم وكيلقاو صعوبه انهم يبانوا لهم البيانات اللي كاينين هنا، فيضغط على هذا الرابط هذا اللي كيديه لنفس الصفحه ولكن خارج الموقع ديالنا. كيعمر البيانات ديالو من الاسم، وهو غير مجبر على انه يحط الاسم كامل ديالو، المدينه ثم المستوى الدراسي ديالو والمده اللي بغى يدير بها هاد دروس الدعم، ثم المادة، ثم طريقة التواصل والرقم والبريد الإلكتروني ديالو. وبهذا نكون سالينا هاد الفقرة الإعلانية، نبداو لا فيديو ديالنا. الوغ نبداو على بركة الله. دونك لونتربريز ساتاك سار، دونك هادشي قرا نتايا. بيان سور راه دائما كنخلي لكم الامتحان في الديسكريبسيون لو لين باش تيليشارجي وتخدموه، وكيف تعودنا على هذا الجزء ديال لوجيسيال جيستيون غادي نخدموه براتيك. دونك غادي نجبدو اللوجيسيال سيج ونخدموه. دونك شنو عندنا هنا؟ La question c'est répondre aux questions figurant dans les annexes numérotées de 11 à 16, pages numéro 7 et 8. Donc voilà. من هنا غادي نبداو نعمرو remplir à partir du document numéro. Donc هنا كانوا غالطين، donc numéro 3 et numéro 4, page 3 et 4 واخا. donc شنو عطينا؟ date de l'opération, pièce justificative, code journaux, journal auxiliaire approprié. donc هادشي كامل غادي نرجعو لي دوكيومون اللي عندنا. فوالا هادي هي الدوكيومون اللي عندنا هما هادو، دونك منهم غادي نعمرو تما. دونك شنو عندنا؟ اولا عندنا البياس جوستيفيكاتيف، هادو هما لي بياس جوستيفيكاتيف ديالنا، هما لي فاكتور ديالنا. دونك هنا غادي نرجع بياس جوستيفيكاتيف، خصك تحط هنا تحط السميه ديالها. دونك في 23 واحد شنو كان عندنا، في 27 واحد شنو كان عندنا. نشوفوا السميه
فوالا 23 واحد كانت عندنا السميه ديالها هي فاكتور دوا نيميرو اف ا 12. انت غتكتب اف ا 12 وهنا غادي تكتب في او 25 بالنسبه للثانيه في او 25. دونك حنا عمرنا كود جورنال. شنو هو الكود ديالها؟ دونك كنجي كنشوف شناهي هادي. دونك هادي فاكتور دوا كليون ساتاكس، هذا كليون فادكس. دونك كليون ساتاكس هو حنا فاهمين. دونك ملي جاتنا من عند الفورنيسور. اذا هادي اش من كود شناهي دايره هاد لا فاكتور ملي كتجينا مع الفورنيسور. شناهي لا فاكتور؟ هادي راشا شرينا وهادي صيفطناها ا اونفوي. دونك هادي فونت. اذا شنو هما لي كود؟ ها هما لي كود. لاشا كنديرو لها ا سي اش ولي فونت كنديرو لها في تي او. اذا غادي نكتب ا سي اش و في تي او. وبالنسبه للجورنال اوكسيليير غنكتب اشا فونت. دونك هادو الخانات اللي بقاو غنعمروهم بهاد الربعه هادو. دونك هنا ا سي اش هنا اشا وهنا في تي او لاننا بعنا وهنا اشا وهنا فونت. دونك سالينا الطابلو هذا. دوزو لانكس نيميرو 12 قالك ليستي بار اوردر on veut basant sur la fenêtre suivante, la fenêtre des logiciels Sage sans comptabilité, les 4 étapes de création du code journal auxiliaire. Donc, كيفاش كنصاوبوا هذا الكود journal VTE. Donc, لاحظوا معايا شنو كندير. هذا هو لوجيسيال سيج. دونك باش تكري دائما باش تكري شي حاجه انت غتكري واحد الكود معين دائما كتجي ستركتور. هنا هاد ستركتور هي اللي كنكتبوا فيها هي اللي كندخلوا فيها الباز دوني ديالنا الا صح التعبير. دونك شنو غادي ندير؟ شنو باغي انا باغي ندخل هاد الفي تي او. اذا شنو غادي ندير؟ كنكليكي على ستركتور. دونك منو ستركتور كنجي الكود جورنو. ها هي لانني غندخل كود جورنو. كنجي كنكليكي عليها كيعطيني كاع لي كود جورنو اللي مدخل. دونك انا باغي ندخل وحده جديده. دونك كليك droite وكندير ajouter un nouvel élément وكنعزل واش فونت ولا اشا. دونك انا عندي في تي او فونت اذا غادي نعزل فونت. فاهمين؟ كندخل لو كود سماو هما في تي او كيف ما هو. كنكتب لهم هادشي كنكتبوا لهم دونك سيزير كود جورنال في تي او والانتيتولي ديالي شنو هو فونت. فوالا كنكتبها وندير نخلي هنا نون ندير سويفون. لاحظوا معايا ها هي دخلت. دونك هادشي اللي بغاو هما هاد في تي او فونت حنا دخلنا. دونك هادو هما لي زيتاب اللي كتبع. دوزو لانكس اللي من وراه. دونك قالك ليستي بار اوردر on veut basant sur la fenêtre c'est contre. Donc la fenêtre c'est contre les 3 étapes de création d'une facture de vente numéro. Donc on a de la facture sur logiciel Sage sans gestion commerciale. Donc on a gestion commerciale. اذا باش تكري هاد لا فاكتور شنو كدير؟ كتدخل للوجيسيال ديالك كيف ديما ها هو. شنو كدير؟ كتجي انت غتكري دابا غتصاوب واحد الحاجه اللي غتخرجها ماشي باز دوني. دونك قلنا ستركتوريه باز دوني. ولا كنكون انا باغي نسيزي باغي نكتب شي حاجه كنجي للتريتمون. دونك تريتمون شنو باغي؟ عندي فاكتور. دونك تريتمون وكندير دوكيمون دي فونت. دونك ليتاب الاولى كليكي سور تريتمون بوي دوكيمون دي فونت هادي ليتاب الثانيه كنكليكي عليها. دونك انا ما تخرجش ليا لان ما عنديش الباز دوني. نتوما كتخرج ملي كتكون عندك كتخرج واحد لا ليست. دونك سيزير لا فاكتور كتكتب ليهم. دونك كليكي سور تريتمون بوي كليكي سور دوكيمون دي فونت اي saisir la facture. هادو هما لي 3 étapes ديالنا. دونك نجيو l'annexe numéro 14 lister par ordre les étapes les 4 étapes permettant
de créer la fenêtre c'est contre le logiciel Sage. Donc هذه كيفاش غتكريها. دونك شنو عندي هنا؟ عندي واحد البلان تيير، واحد التيير غندخلو، واحد الكليون جديد. دونك شنو عندك نتايا؟ لاحظ معايا هنا عندك واحد الكليون جديد باغي تدخلو، سيتادير كوا؟ سيتادير باز دوني. ملي كتكون عندي باز دوني كنجي للستركتور شنو باغي تدخل. لاحظوا معايا راه عندكم هنا هاهي بلون تيير باغي تدخل كليون، اذا غندير ستركتور بلون تيير، هنا كاع لي كليون ديالي كذا كذا، كليك دوغات اجوتي ان نوفيل اليمون وكندخل النيميرو دو كونت ديالو. دونك لو نيميرو دو كونت ديالو شنو عطاونا هما لي نيميرو دو كونت؟ هو 3421. هذا النيميرو دو كونت ديال الكليون ديما اللي كاين في بلون كونطابل، وزادوا واحد الواحد باش يفرزوه كليون فلان. دونك كنجي كندير هنايا دونك ها هي 3421 والانتيتولي. شنو هو الانتيتولي؟ غادي ندخل السميه ديالو شنو سماو هما كليون فادكس. دونك غادي نجي غادي ندير كليون فادكس، والمعلومات الاخرين راه كتدخلهم هادشي الا كنتي خدام به. هنا هادشي اللي عطاونا دونك كليون فادكس وصافي، وكنسالي كنسد غادي تزاد هنايا ها هي كليون فادكس اللي طالبين مني. فاهمين؟ دونك شوفوا citer 4 rubriques du paramétrage du bulletin de paix du logiciel. Donc logiciel P شنو هما لي 4 rubriques اللي كيدير بهم؟ دونك لي 4 rubriques انا نتوما قريتوهم. اول حاجه كنديروا صالير دو باز اللي غادي ياخذ. دونك عقلوا معايا كيما غنكتبش هادشي صالير دو باز ياك، لي زور سوبليمونتير يعني لي زور سوبليمونتير اللي كيخدمهم صالير دو باز ديالو، و لي زور سوبليمونتير الا خدم لي زور سوبليمونتير، والبريم البريم دونسيانتي ديما الخدام كياخد السالير ديالو، كياخد السوايع اللي زاد، وكياخد واحد البريم دونسيانتي على حسب الاقدميه ديالو. دونك هادو ثلاثه. لا سي ان اس اس ديالو اللي كنخلصوا عليه، كوتيزاسيون ديالو، وليير ديالو. هادو عندك 5 عزل منهم حتى 4 وعطاوهم باو 4 عطاوهم 4. فاهمين؟ دونك قلنا صالير دو باز لي زور سوبليمونتير بحال غير كدير تريتمون ديال الصالير. صالير دو باز لي زور سوبليمونتير بريم دونسيانتي لا سي ان اس اس ليير الضريبه على الدخل ديالو. Donc, citer deux informations nécessaires au paramétrage du compte fournisseur sur logiciel Sage Comptable. شنو هما اللي مهمين باش تدخل الفورنيسور؟ راه باينين عندك لانتيتولي ديال الفورنيسور. دونك شكون هو الفورنيسور وشكون هو هذا لانتيتولي؟ دونك غتشوف معايا بلونتيير غتجي هنا اجوتي ان نوفيل اليمون وغتختار فورنيسور. مثلا هنا راه نفس الامر، غادي دير لي نيميرو دو كونت، هادي ضروري نيميرو دو كونت ها وحده، لانتيتولي ديالو كيف ما درتي في الكليون، لانتيتولي سميتو، نيميرو دو كونت ديالو، الكونت كوليكتيف ديالو، نديرو لادريس ديالو، نيميرو التليفون ديالو، كاع اي حاجه هنا ممكن تكتبها لي، نيميرو التليفون، لادريس ميل ديالو كذا كذا. فاهمين؟ دونك هذا كل ما هو خاص بلوجيسيال جيستيون بالاجابه على هادشي. حنا خدمنا براتيك، دونك نتوما هادشي اللي خدمنا براتيك كتحاولوا تكتبوا لهم. والى الجزء القادم ان شاء الله اللي غيكون خاص بالفتره المسائيه. استودعكم الله والسلام عليكم.